اخذناها لابن الزين، لابن الزين. صدق خيرين اهلها وحقنا نتباهى، لابن الزين، لابن الزين. يا هاي الرادها وهاي تمناها، لابن الزين، لابن الزين. المعدل اخذنا للجميلة، وهاي الليلة ما منهاش ليلة. شنسولف على الفرحة القليلة، حيل وماخذك حيل وصيلة. واسعوا الدرب واسعوا الدرب، لم الولد خلي تطوف. اي فرحانة ام الولد، اي ويانا لعبة لعب وعنوان ليل الفرح يم دارنا عنوانه. عبيا وليدنا لما دنق الراس، عاشقها واخذها من اهلها. يعرف روحه كل زين رجال، ما يرحم ترى غيرك ابو لها. وما لا ظل واقف مالت بج بنص الفرع، مالت بج بنص الفرع، مالت بج بنص الفرع. والمدلل اخذناها لابن الزين، لابن الزين. صدق خيرين اهلها وحقنا نتباهى، لابن الزين، لابن الزين. يا هاي الرادها وهاي تمناها، لابن الزين، لابن الزين. ما تنقصنا بس هالهولة تكمل، عروستنا عليها البدلة تقتل. بلابل كانهم يخفلون واجمل، عرس عدنا وعليا فرح حول. دبة ولحم دبة ولحم، كل اصدقائك والنعم. خوانا لعبة ولعب، اي ويانا كل اصدقائك هوسوا. اي حلالنا لايق علينا احنا الفرح يحلالنا. صباحي هاي السهرة هاليوم نخلصها نهوس على المراجل. كفو من يم بن الرافع الراس، يستاهل نهوس يوم كامل. خلونا دبج للصبح واشلع على كل كاشية، اي واشلع على كل كاشية. دبج. معدل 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 معدل. مبروك عرسك يا الشهم، مبروك يا شيخ الزلم، تفرح الدنيا لفرحتك الزلمه، وين الزلمه ويا تستاهل الفرحه صدق، للصبح نسهر وندق، سواها وما عدل واخذ الرادها، الرادها عدل واخذنا معدله، تتباهى بي الولاية، قالها الي وتبقين لي يا كفو قد الحجاية، شيخ وابن الشيخ واخذ بنية ابوها الزينة، وعد اهلها بالوعد نيتكم بنص عينه، سلمة معدل من يومه، معدل من يومه، معدل من يومه. القعدة وياكم حلوة، والناس هم يقول لك والله احنا تو بعد لحظة من عندهم. نريد نشوف رد خواننا البوزيد، جايين هاي الدار الكريمة يردون ايد بيتكم على سنة الله ورسوله. علمونا بالغائب والحاضر واحنا بخدمتكم، واذا اهلا وسهلا. بس اريد نعرف السواعد من يا سواعد؟ بيت عبد السيد. هذا الشيخ محمد السيد آل شامل، وهذا الشيخ محمد بن حفوس بن موسى بن صغير. إيه، هو ابو كبيرنا. ومشكورين على الملقى. يقول بسم الله الرحمن الرحيم: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. احنا هاي اللحمة مريوده. كل الخال وابن اخته هسه، حتى من تروح لك بفصل مشيه، عما انا خوالي البوزيد، انا خوالي السواعد، انا خوالي كذا. احنا نتشرف بكم، اهلا ومرحبا بكم واهلا وسهلا. واذا متفقين على الغايب والحاضر بعد انتم لازم تعلن. ما ندري. اشهار لازم. اشهار. يا ابوها. محمد. صلي على محمد وآل محمد. انا بالنيابة عن السواعد اشكر خواني البوزيد، مشكورين ونعم الله، جزاكم الله الف خير، وسماحة الشيخ طولة العمر لكم لوجه الله الكريم ولا شرف النبي الامين، الائمة المعصومين، الى ارواح امواتنا امواتكم، من مات على ولاية امير المؤمنين، الارواح لم يذكرهم ذاكر ولم يزرهم زائر، الى ارواح العلماء، الى ارواح الشهداء، الى ارواح خدمة الامام الحسين، الى روح سيدي ومولاي ابي الفضل العباس، الى روح سيدتي ومولاتي ام البنين، الى روح سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء سيده نساء العالمين من الاولين والاخرين. رحم الله من قرأ الفاتحة على الصداقة المسمى والمعلوم بين الطرفين وقدره 5 ملايين دينار عراقي، ومؤجل الصداق في ذمته حين الميسرة والمطالب به 5 ملايين دينار عراقي. رحم الله من قرأ الفاتحة تسبق الصلاة على محمد وآل محمد. باسم عمام السواعد كلهم، وبارك الله بيكم، وان شاء الله هاي امانه من بيوتكم لبيوتنا، الله يحفظكم. نلعب يوم نفرح بيك، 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 نلعب يوم نفرح بيك. ويتنشدون آل الشام، يتنشدون آل الشام، يتنشدون آل الشام، يتنشدون آل شكر يا خال اليوم من عدكم على التقدير والترحيب مالتكم. تقوى خريشه تقوى. شكر يا خال اليوم من عدكم على التقدير والترحيب مالتكم، اهل غيره واهل معروف واحدكم. شكر يا خال اليوم من عدكم على التقدير والترحيب مالتكم، اهل غيره واهل معروف واحدكم، اهل غيره واهل معروف واحدكم. هذول اهل المواقف، هذول اهل المواقف والعزوبية، سواعد سواعد، هذول اهل المواقف والعزوبية، ومن قد الهلا اللي يحجوها يومية. جارك راح سجل والله دعوة عليك مدوخت له. كمل كمل على راحتك. هذول اهل المواقف، انا شوية عنصر على السواعد هاي البيت. هذول اهل المواقف والعزوبية ضياء، هذول اهل المواقف. ضياء ابو امير هذول اهل المواقف والعزوبيه، ومن قد الهلا التحجوها يومية. جارك راح سجل دعوه والله عليك، مدوخت الهلا وطقت الصينية. تقوى خريشه تقوى. جارك راح سجل ابو عباس، جارك راح سجل دعوه والله عليك، مدوخت الهلا وطقت الصينية. هلك تجن التفق والعافية والزينات، هلك تجن التفق السواد عامة، هلك تجن التفق والعافية والزينات، هلك جناية البرنة وموش المغبرات، هلك ماوهم فزز العدل والمات، هلك سواعد انت ما يحتاج ليها اثبات، هلك ما جنوا كدش جنوا اصليات، هلك رغبوا الموت وما رغبوا، هلك رغبوا الموت وما رغبوا الذلات، هلك وشعشعن هلك انا اليوم تاريخ المشرف متروس اجويدات. هنا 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 يا ابن العم دومك شاه، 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 هنا يا ابن العم دومك شاه. زين زين زين.